السلام عليكم، كدايرين؟ اخباركم؟ كدا مع الصحه؟ كنتمنىكم تكونوا كاملين على خير وبخير. اليوم ان شاء الله اتشارك معكم ماما الميرنا، غنشاركوا معكم غذاء بسيط. المهم طيبين شوية ديال العدس وشليضه، ايوا وصافي والميرنا. السلام جا عليكم البركة. بناتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الله يحفظكم، الله يحفظ وليداتكم. المهم حنا كنتشاركوا معاكم كلشي، الله يشاركني اليوميات ديالنا، حنا كنشاركوا معكم اليوميات الله ديالنا. يشاركني انا وياكم روتينات. في الجنة حبايب الله. ايوا اش غنقول لكم، شحال تعضي في شاربك امو الحمق. كيفاش؟ شنو المعنى ديالها؟ فسري ليا. شنو هي؟ هذه اللي قلتي دابا. قال لك شي واحد مشى يخطب، وملي مشى يخطب غادي يبو امو. امو حيت عارفه مفاوت، ملي غادا تخطب لصق فيها الدري، قال لها نمشي معاك. قالت لي لا ولدي ما تمشيش. قال لها لا. خافت لما يعطيوهاش البنت. خافت، بقى تيدخل يخرج في الهضرة. كيبقى يصدق بحالي. الله يعطيكم خير. المهم قال لك سيادنا، قالوا ليه ما تهضر ما تتكلم، قال لهم ما نهضرش، ما تهضرش ابدا ما نهضر. ايوا عندك تهضر؟ لا، قال لهم ما نهضرش. ايوا سيادنا الله يعطيكم الخير، دخلوا عند الناس طلبوا ضيف الله، كلاو وشربوا. وقال لك هو ملي قعد هو يشوف في نسيبه، هو يشوف في نسيبه يقول ليه اما يا اما، امو دير لي مسكينه. هكا كانت كدير امي الله يرحمها. الله يرحمها. الا شفت ديك درتي شي كارثة ويقول قدام لها الناس كديرها. لا درتي شي كارثة كديرها مسكينه. الله يرحمها. وكانوا الناس، اما لما كانوش الناس كتنوض كتنوض تليعك. كتقصد وكتقسم. كتفصل. قال لك عيات ما تغمز فيه مسكينه وتعض في شاربها. يقول لها ما ها ما، قالت ليه نعم. دار ليها قال لها شتي هاد نسيبنا عاشاكم الحيط وكيشول كلبنا. شدو من الحيط وقال لها الحيط نسيبنا كيشول كلبنا. وهي تقول كيشول ليه الكلب ديالنا زعما. كيف بحال داك الشوال ديال الكلب قزيتو. هضرتي هاك كيتو تنتي كيشول كلبنا. الله يحفظكم. المهم هي تقول ليه مسكينه كاين خوتها وعائلتها وكل شيء، قالت لهم شحال تعضي في شاربك امو الحمق. ها ماما عيات مسكينه تعضها، ها ماما عيات تعض، كتعض كتقول ليه اسكت، هو يختمها لهم ويجرب عليهم. هي دابا ديال مرت ولدي الله يعطيكم مالي الخير. علاش درت؟ باقي ما طيبنا لا ميرنا لا عدس، ما درنا فيديو. هي تقول لكم درنا العدس درنا الميرنا، شحال تعطي في شهر كم الحمق. باقي ما دخلناش للكوزينه ناري. وحي. عليك ماما. يا سمعتيها؟ كيف خلاتهم مدود مشات تعزي محمود، هي ديالها. انا كنت نقول لك ميلود، قولوا واش ميلود. سميتو محمود. محمود ميلود، سكتينا ناري. انا سميتو ميلود. الله يعطيك خلاتهم الخير. ممدود ومشات تعزي في ميلود. جات لا ميلود. خلاتهم ممدود وتعزي في محمود، اش بغاتي؟ انا زدتها ميلود تعزي فيهم كلهم. المهم دخلوا في مسكي. قال لك واحد الراجل هاد زعير تحية زعير. كيديروا الهيت. اش كنت قلتها؟ هذاك كيدير هيتو الطعارجه الطباله والغياطه يوم اللي كيتجمعوا كيهيتو هيتهم غزال. ايوا يقول واحد الراجل تا هو مسكين خاطف الشركة، اش قالت امي الله يرحمها. ايوا قال لك دخل هيت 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 شطح مع راسو وجا ويلقى حبابو جاو تا هما من العرس، العيالات بوليداتهم حيت جيرانهم تما الناس معروضين في دارو عامرة. ايوا نعس هو دابا في العربية. قال لك تينعس واحد حدا واحد دوك الصاله عامرة وبالدراري والعيالات، هو نعس ليه في القنت. ايوا قال لك عا نعس تنعس هو يحلم. يا ولاد هيت تكتوتو تكتيت. قال لك هيت، يقول هي هو هي هو هو ناضي هاو هاو كيف زكي تيقولوا هاك ناضي ينبح. ناضي ينبح. سمحوا لي راه حنا عزيزين علينا الهيت ويلي. حنا عزيزين حنا علينا. نموتوا على هاو، الهيت. هاو، هاو. قولي هاو انت. هاو، هاو، هاو. ماما درتيني اضحوكه. سكتي سكتي، خصك تربطي، ما تعطيني حبيبي حبيبي، سكتي، خلعتيني. يلا صافي، كملي كملي ماما، صافي كملي. خليتيني نكمل. ضحكتيني حق الله. يا المهم الوالدي وطا خلعتيني يا ربي. سكتي، يلا زيدي. انا كان ولدي قالها لي اجي 3 ايام هذا. قال لك شاف شي ولد على الهيئة تقول انا كنت خدامه معاهم. رضيت شيخه. يا ويلي، كون جراو عليا من نهاري. لا تيجريو عليك، انا داير لي الزينه، انت نعرف نهضر. لا لا. المهم انت مازال. سيدنا ولدي كان غير يطلع الطوموبيل، غير كتبدلي ليه تلبسو نقادو، تيطلع الطوموبيل كيركب اللور وكيقعد ينبح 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 ينبح، والله وخرج راسو من السرجم كيقلد حاجة الكلاب تيتبعونا. ولدي اللي شتي حاشاك مقلد الكلاب، كيدير داك النوع هاد الكلاب. هاد السيمانة هادي شاف شي طوموبيل تي فيها واحد الوليد عاطلع وقعد ينبح هكاك ويمشي عندهم، قال لهم بلا ما تغوتوا علينا، رانا تانا كنت كليب بحالو. جا تيضحك ولدي تيضحك، تيعاود عليا كيف تضحك ولادو كيضحكوا عليه. والمهم الله يحفظكم، الله يحفظ وليداتكم، ضحكنا معكم شويه، الله يعطيكم الخير. اجي عندي، اجي اجي تبان، زيد زيد ولد اليوتيوب، اجي تصور تزيد. بغا الماء. بغى الماء. الله يعطيكم الخير، جات عندي وهرب. والله يحفظكم، الله يحفظ وليداتكم. ايوا ندخلوا في المزكين، نوضوا ندخلوا للكوزينه. قشفت على مرت ولدي، حنا باقي ما درنا حتى حاجه، وقالت لك درنا العدس. إيه والله ما كاين لا عدس. هي هادي، نقدروا ما نديروش كاع. درنا الميرنا، باقي ما لحقنا حتى حاجة بنتي. ولكن عندنا المير. ايه تقديناها. عندنا 2.5 كيلو تاع نوضي درنا المير. العدس الله. اش هذا؟ آه. دخلوا في المسكات. اش هذا؟ هنايا عندنا 2.5 كيلو ديال الميرنا، نتوما مالين الخير الخير ديالكم. غناخذ هنا حق علاء نديرو ليه في الفران، نتوما مالين الخير، وحقنا حنا كنبغيو المقله، اللي طاح في المقله يتقلى. اللي طاح في المقله يتشوى. والله. اللي طاح في الشوي يتشوى. نعم، قتلنا الحاج بالحوت، حق الله العظيم توحشت اللحم، سيدي ربي. عرفتي راه ماما راه كتموت على شي حاجة سميتها اللحم والشوا والكبده والتشنشيط، صافي. دابا داك الفخذ راه نهار السبت لالا نشري لك فواد. لا مبغيتش الفواد، بغيت هذاك الفخذ نحيدو اللي جا قبيلة. بغيتي نشري لماما فواد ونمشي عند الجزار ونديك للسوق. لالا تختاري وانا نخلص. اه سمعت، تخلصي. هذاك عقل نخلص انا وكان. هادي واعرة هادي. الماسخه. الميرنا محيحه. عرفتي كيما كنبغيو نقليو الميرنا كنشدو هاد المقله هادي. لا هذيك كتهز الخير، كتطلع على خاطرك. نتوما مالين الخير. خير في ديوركم. شوية. نزيد نخلي شوية حطب. نضرب الحوت قبل ما نموت. الله يطول عمرك. ولا قدام ميتي ضروري. الحوت راه فيه طيقات لقيت فيه بزاف، راه المقويات كاع تتمشي. كي راه كنشوفهم كاين اللي كياكلوا خضر. ماشي زوينة، قال لك كوليه راه طيب، لان هذاك ما تيخرجش فيه داك الخيبر الغليظ، كيشدوه وكيطلقوه وكيديروا معاه القرقوب، كيبان تيشهي الصفر يولول. وراه هو قال لي طايب، قال لي راه طايب هيكون، ولكن عاد تاكلي ويحسبوا لك. واخا يقول لك كولي زعما. تعرفونا كنعرف فين نقول لك داير شوية. خلصت عليك. قولي انا قلت لك كولي. انا قلت لك كولي. شوية، حيت كانت معانا واحد البنت كنا نيت مهديه وكان عطاها واحد اللعيبة تاكلها، هو قال لها كلي كلي وكلاتها، ويقول لها 7 دراهم. واللبن اللي مشات معايا المراة وشربت كاس تاع اللبن، دقت شاريه بيدوزه 5 يطرو وشريت ليا 2 يطرو. قال لها خلصي داك الكاس. خلصت الكاس. وعلاش دوختيني انت اصلا؟ قولي. شتي شي حاجة كده خصك باش تاخذي. الا بغيتي تنشري حاجة اخرى تدق. معقول. ولكن اللبن راه ضاقت باش قال لها خلصيه، هي مسكينه ما عندهاش، هي تقول لي الحاج خويا راه حلو راه عطاني كاس، يا بنتي داك شي كاس ناخذو وشربي وشربي راه ما تشربش. يلا الله يحفظكم تيطيب ونتلاقاو. ها انتم الخبيز بعد ما طيبته، هذا كنعجن ديال الزرع وكنقرصو في السميده الرقيقة ديال الحرشه، صراحة كيجي واعر، ماشي السميده البيضاء، السميده الصفراء ديال الحرشه الرقيقة، تيجي غزال مفشفش يا البنات، فشفاش واعر. ها انتم تبارك الله عليا وخلاص. ركب على صدرك تعاود. هذا واحد المراة مسكينه الله يعطيها الخير، مرحبا بها. المهم مرحبا بكم حتى نتوما. عندك نقول لها شي حاجة ناري الله يحفظها. المهم مامو تيكرفص مو، ايوا شنقول، بغيتو الحمر ها هو، بغيتو الحوت ها هو، بغيتو البيض ها هو. الله يعطيكم الخير الله يحفظكم. انت راه بنينه، خلخلنا الحمر فيها. كل مرة كتقول لك حاجة مني طيبي عطيني. يا انا واخا ما كنتش نتوحم نقول لك عطيني. والله قدامي ضروني يا بنيتي. معليش في سبيل الله. لا دير لها ما طويصه. واخا صيفطهم ليها الله يرضي عليك. يلا حتى يلا وجدي لي دوشتي داكشي، حطهم في الطابله وتلاقاو. يلا الله يحفظكم. يلا ها انتم بناتي الحامض والتفاح والليمون والبرتقال، راه كيجي واعر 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 واعر، كيجي زوين بزاف، وبالخص زدتي فيه تميرات وشوية الزبيب، راه بيدو والله الا بيدو، عمرنا بيدو، ها بيدو راه تشرب، تشرب راه تشرب. عاد صورت راه تحسنينا حتى كنشبعوا عاد تتصور زكي الله يرضى عليها. امين. شوفي ستينا ديال تاع الكرافس كي دايرة تبارك الله ما شاء الله، ولكن الرومي ماشي بلدي، الله اعلم واش بلدي، حيت السلام ما فيهش الرومي، كاين على البلدي، واخا تشوفيه هكا بيض راه بلدي. الله يعطيكم الخير. وخضر من على مزيناتو، مزيناتو.